معلومة مهمة جدا أول مرة تسمع عنها، ولو ما تعرفهاش ممكن تعرض حياتك للخطر على الطريق. أهلا بيكم، أنا عماد جاد، متخصص في مجال الإطارات، بديك معلومات موثوقة ومهمة جدا تعرفها لو أنت معاك عربية. لو جيت تغير فردة كاوتش في عربيتك في وقت من الأوقات على نفس المحور، وركبت عجلة جديدة وسبت التانية سليمة من جوه ما فيهاش لحمات، ولكن النقشة بتاعتها تكاد تكون معدومة من الجنب زي ما أنت شايف كده. طيب ايه اللي هيحصل معايا لو انا غيرت عجله واحده، او عندي عجله قديمه وعجله تانية نقشتها سليمه راكبين على محور واحد في نفس العربيه؟ توقيت الشتاء ممكن تسبب كارثه وخطر كبير جدا على حياتك ان انت تعمل الحركه دي، لان ببساطه كده الكاوتشه دي نقشتها عاليه وسليمه، التماسك بتاعها على الطريق عالي جدا، تراكشن او الجوده بتاعتها او قوه التماسك بتاعتها لما بتيجي حضرتك تدوس فرامل او تعدي بمكان فيه ميه او مكان فيه طين، دي تماسكها اعلى، فلما بتيجي تدوس فرامل ما بتسحبش بسرعه او بسهوله زي الكاوتشه الممسوحه دي. لما تيجي تدوس فرامل تخيل ان دولت قدام راكبين اهم، ودوست فرامل، دي هتزحف الاول ودي بعديها، فدي لو زحفت هتخلي العربيه تلف حوالين نفسها في اتجاه العجله الممسوحه اكتر. ولذلك نصيحتي ليك لما تيجي تغير كاوتش، حاول ما تغيرش كاوتشه واحده قصاد واحده قديمه وتكون ممسوحه، لازم الثانيه تكون نقشتها قريبه منها والجوده قريبه جدا، لان برضو العمر الافتراضي بتاع الكاوتش بيقلل التماسك بتاعه. كل ما العمر بيعدي على الكاوتش التماسك بتاعه بيقل، ان الكاوتش نفسه المطاط الكواليتي بتاعته بتبقى ناشفه وما بتتماسكش مع الاسفلت على الطريق. حاجات كتيره جدا بتفرق معاك في تماسك الكاوتش على الطريق في موسم الشتاء بالاخص، منها جوده الكاوتش، منها شكل النقشه، ومنها تاريخ الانتاج بتاع الكاوتش. كل دي حاجات مهمه جدا جدا هتفرق معاك في التماسك على الطريق، وتفرق معاك في متر واحد ممكن تنقذ حياتك وتنقذ حياه ناس على الطريق. موسم الشتاء مهم جدا تفحص الكاوتش بتاعك، لو النقشه ممسوحه بالشكل ده فلا بد تغيرها فورا. مع عماد جاد، كل يوم سر من اسرار الكاوتش واسرار عربيتك معاك. السلام عليكم.